ثواني ثانية واحدة. احنا عايزين نتكلم، احنا لسه في الاهلي، احنا في صفقتين اعتقد انه الاهلي بيتحرك فيهم بقوة جدا وخلال الفترة اللي جاية دي يمكن بيخلص فيهم الاهلي. بيخلص في ايه تحديدا؟ في اي اسماء؟ ثانية واحدة. يوسف بالعمري ده الظهير الايسر للرجاء المغربي، والايفواري ابراهيم دياباتي ده مهاجم جايس السويدي. الاهلي بيتحرك في الصفقتين اللي امام حضراتكم دول بمنتهى القوه، وده بناء على طلب من تروب. الاهلي عايز ايه؟ الاهلي عايز يدعم اكيد الظهير الايسر. احنا لسه بندور على بديل لعلي معلول، الراجل بيلعب كوكا غصب عنه، وكوكا بيلعب في مركزه مش مركزه، لسه شكري كمان ما اثبتش نفسه لحد دلوقتي، فعايز ظهير ايسر تقيل، ظهير ايسر عنده خبره. فالاختيار الاول رايح ليوسف بالعمري اللي عقده بيخلص مع الرجاء بنهايه هذا الموسم. ويوسف لعيب مميز الحقيقه في المغرب بشكل عام، بينضم لمنتخبات بلاده، عنده 27 سنه، ونفس الفكره دي بيتحرك برضه في نفس الوقت وبمنتهى القوه في الصفقه الثانيه في ملف المهاجم ابراهيم دياباتي مهاجم جايس السويدي. فالاهلي فاتح خطوط اتصال مع وكلائه، والاثنين دول مصيرهم مرتبط بمين هيمشي من الاجانب في الاهلي.